Salut les amis, معكم عماد زنيتي. مرحبا بكم في حلقة جديدة من لاسيري ديالكم ابخوندر لو فرونسي اون 60 جور. ان شاء الله في هذه الحلقة هذه غادي نشوفوا شنو هما الحوايج اللي تلقاوهم في لا ميزون، اللي هما تلقاوهم زعما في المنزل. لا ميزون سيتادير المنزل. غادي نشوفوا شنو تلقاو في لا ميزون. هادو ديال لا بلوبار اللي تلقاوهم انا حاولت نقيدهم لكم هنايا ونترجمهم ونقراهم عليكم بالفرنسي باش تشوفوا لا برونونسياسيون ديالهم وتشوفوا كيفاش تيتكتبوا او ميم طون تونجستريهم عندكم. يلا نبداو ان شاء الله على بركة الله. عندنا لابارتمون هي الشقة. عندنا لا شامبر الغرفة. عندنا لو صالون هي الصالة. عندنا لا سال مونجي، لا سال مونجي غرفة الطعام. لا سال دو بان الحمام، لا سال دو بان الحمام. لا تواليت المرحاض. لا كويزين المطبخ. لو بيرو المكتب. عندنا اوسي لو غاراج المرأب. لو سوسول القبو. لو سوسول هو الدراري بحال فاش تكون في شي بلا في شي ابارتمون ولا شي ايموبل، في شي ايموبل بالضبط. فاش تكون في شي ايموبل هكا بعض مرات كاين اللي تطلع يا اما للفوق ولا تتهبط لتحت. كاين الريتشوسي اللي هو السفلي، يا اما تطلع البروميير ايطاج ولا تتهبط للسوسول، تتهبط واش الايطاج الاول ولا الايطاج الثاني. هذاك هو السوسول، هو تحت الارضي. السول هو الارضي، السوسول هو تحت الارضي. عندنا الدراري لا كاف هو السرداب. لا كاف هو السرداب. عندنا لو بالكون الشرفة. عندنا لو تابي دو بورت هي سجادة الباب، هي ديك السجادة اللي تلقاوها حدا الباب، فهمتوا؟ فاش يلا تدخل شي دار. عندنا لا سونيت هو الجرس. عندنا لا بواط او لتر هو صندوق البريد. عندنا لا فونيتر هي النافذة. عندنا اوسي لا شوميني هي المدفأة. عندنا لا شوميني قلت لكم هي المدفأة. عندنا ليسكاليي شوفوا كيفاش تكتبوا الكلمات باش ما تبقاش عندكم اشكاليه ان شاء الله. والدرج. عندنا لا شومبر اكوشي هي غرفة النوم. عندنا لو لي هو السرير. عندنا لا لامب المصباح. عندنا لاغموار هو الخزانة او بالدارجة الماريو هو الخزانة. عندنا لو تيغوار هو الدرج او السلم. لو تيغوار هما بحال المجوره تنقولوا لهم بالدارجه المجوره. لو كوفرتور عندنا لا كوفرتور هو الغطاء. عندنا لو بلافون هو السقف. عندنا اوسي الدراري لا طابل الطاوله. عندنا لا شيز الكرسي. عندنا لو مور الحائط. عندنا لو بلانشي هي الارضيه. عندنا لو فوتوي ولو صوفا تنقولوا لهم الاريكه. فوتوي صوفا اريكه. عندنا لو طابي هو السجاده. عندنا لا موكيت حتى هو السجاده تنقولوا له. عندنا لو غيدو هي الستائر الريدويات. عندنا لو فوايي ولا لا ريزيدونس هي الاقامه او المسكن، فهمتوا؟ غادي نعاودهم لكم بالزربه ان شاء الله. هادو الدراري حاولوا تقيدوهم في شي اجنده وبداو تستعملوهم، بداو تجبدوهم ديما، فهمتي؟ فاطمه تقول مد لي بغيت هادي نمشي مثلا للمرحاض غادي نقولها نمشي لا تواليت. فاطمه نقول نمشي للحمام غادي نقول لا سال دو بان. فاطمه نقول نمشي للبيت غادي نقول لا شامبر. واش فهمتوني؟ هكا باش تتولي عندك لابيتود انك تستعمل هادوك لي تيرم هادوك وتيتميموريزاو عندك في دماغك. راه هكا الناس تيتعلموا. غنعاودهم لكم بالزربه. كاينه لابارتمون الشقه، لا شامبر الغرفه، لو صالون الصاله، لا سال امونجي غرفه الطعام، لا سال دو بان الحمام، لا تواليت المرحاض، لا كويزين المطبخ، لو بيرو المكتب، لو غاراج المرأب، لو سوسول القبو، لا كاف السرداب، لو بالكون الشرفة، لو تابي دو بورت سجادة الباب، لا سونيت الجرس، لا بواط او لتر صندوق البريد، لا فونيتر النافذة، لا شوميني المدفأة، ليسكاليي الدرج هما الدروج، لا شامبر كوشي غرفة النوم، لو لي السرير، لا لامب المصباح، لاغموار الخزانة أو الماريو، لو تيغوار الدرج أو السلم أو المجورة تنقولوها بالدارجة، لا كوفرتور الغطاء، لو بلافون السقف، لا طابل الطاولة، لا شيز الكرسي، لو مور الحائط، لو بلانشي هي الأرضية، لو فوتوي ولا لو صوفا تنقول هما الأريكة، لو طابي السجادة، لا موكيت هي السجادة أوسي، لو غيدو
هي الستائر. لو فوايي ولا لا ريزيدونس هي الاقامه او المسكن. تنتمنى انكم تكونوا استفدتوا. ما تنساوش تخليو دي كومونتير شنو هما بغيتو، شنو بغيت عليش عاوتاني نهضر لكم، نعطيكم لي تيرم ولا نعطيكم لو فوكابيلار ديالو في لي كومونتير. وما تنساوش تدعمونا بالبارطاج وتلايكيو لا فيديو وتبارطاجيو مع فوزامي، وان شاء الله يتفيد باش نتعلموا الفرنسي شويه بشويه ان شاء الله. كان معكم عماد زنيتي. ما تنساوش تسناو الفيديو الجاي، غادي يكون شي حاجه زوينه ان شاء الله. السلام عليكم.